ابني. نعم بابا. ابني الله يرضى عليك، ابو سامي عمل عملية وانا تعبان، ما راح احسن اروح، روح لعنده انت واطمن عليه، قل له بابا ما راح يحسن يجي. طيب ماشي بابا، بس انا ما بعرف احكي شيء، ما بعرف شو اقول له. ما بدها شيء ابني والله كثير سهلة، بتروح لعنده بتقول له عليك العافية عمو، بيقول لك الله يعافيك، قل له عمو شلون صرت؟ بيقول لك الحمد لله احسن، قل له ايه ان شاء الله، ايه ان شاء الله. قال له عمو عند مين تعالجت؟ بيقول لك عند الدكتور الفلاني الفلاني. قال له يا عمو هذا كثير منيح كويس. ايه يا عمو هذا كثير منيح. قال له عمو شو وصف لك الدكتور؟ بيقول لك وصف لي شوربة. قال له يا عمو وصف لك فوق شوية ليمون. ايه يا عمو وصف لك فوق شوية ليمون. عليك العافية عمو. عمو انا جيت بدل بابا لاني بابا ما راح يحسن شي، تعبان شوي. اهلين اهلين ابني، عادي ما عندك مشكلة. ايه تمام عمو. عمو طمني كيف صرت؟ والله بموت يا ابني بموت. ايه ان شاء الله عمو. عمو عند مين تعالجت؟ عند عزرائيل. ايه عمو هذا كثير تمام. عمو شو وصف لك الدكتور؟ وصف لي خرا. ايه عمو هذا كثير طيب، بس حط فوق.